كنت قاعد النهاردة بسكرول وبشوف الأخبار. لقيت خبر وقع قدامي صدمني حرفيا. الخبر بيقول إن تم استنساخ العالم ألبرت أينشتاين. أنا ما كنتش مصدق حرفيا اللي بقراه، لحد ما بدأت أسرش بقى وأفهم الموضوع أكتر، لحد ما لقيت حاجة صدمتني. لايك وسبسكرايب، ويلا بينا نشوف الحكاية. أينشتاين اتولد في ألمانيا يوم 14 مارس 1879، ولكن انتقل لسويسرا عام 95 متخليا عن الجنسية الألمانية. وفي 1900 حصل على دبلومة الأكاديمي من المدرسة التقنية الفيدرالية اللي في سويسرا من مدينة اسمها زيورخ. وبعدها بسنة حصل على الجنسية السويسرية في عام 1901. وفي 1905 يحصل على الدكتوراه من جامعة زيورخ. أينشتاين فضل يدرس الفيزياء النظرية من 1912 ل 1914. بعد كده يروح برلين اللي انتخب فيها في أكاديمية العلوم البروسية. وفي أحد زياراته لأمريكا عام 1933 كان المعلم ميلنر، وطبعا هو مسموش ميلنر، انتوا عارفين اسمه ايه؟ هيت. كملوا انتوا بقى لأن الاسم ده عليه حظر على اليوتيوب. فالمهم كان المعلم ده تولى سلطة ألمانيا، وبسبب خلفية أينشتاين اليهودية ما قدرش يرجع ألمانيا تاني، وحصل على الجنسية الأمريكية في 1940. فدلوقتي بقى عنده جنسية أمريكية وسويسرية، إضافة للجنسية بتاعته الأصلية اللي هي الجنسية الألمانية اللي تخلى عنها تماما. ولكن يصحو العالم في يوم 18 أبريل عام 1955 على خبر وفاة العالم الأعجوبة ألبرت أينشتاين في برينستون في نيوجيرسي بسبب تمدد في الشريان الأورطي البطني، وتم دفنه في المتحف الوطني للعلوم الصحية والطبية. ولكن مش دي المشكلة. المشكلة إن بعد 7 ساعات ونص من وفاته إنهم يلاقوا دماغ أينشتاين مش لاقيينه. العالم يقوم ما يقعدش. يعني إيه دماغ أينشتاين مش موجود؟ دي عملية سرقة واضحة. مين اللي سرقه؟ لحد ما يجي العالم توماس هارفي ويعترف لابن أينشتاين إن هو خد دماغه عشان يفهم نسبة الذكاء الكبيرة اللي كانت عند ألبرت أينشتاين دي كان سببها إيه، وإن غرضه الوحيد كان من أجل العلم، مش علشان إن هو يتاجر أو يعمل أي حاجة من وراه. فوافق ابن أينشتاين. ومن هنا قام توماس هارفي اللي هو العالم اللي أخد دماغ أينشتاين قام بتشريح دماغه لمعرفة سبب العبقرية دي. تشير دراسات إلى إن الذكاء ده بيرجع إن في زيادة في عدد الخلايا الدقيقية في الدماغ. وفي دراسات تانية بتقول إن المناطق المشاركة في الكلام واللغة أصغر، بينما المناطق المشاركة في المعالجة الرقمية والمكانية أكبر. سواء كانت طفرة في الخلايا بتاعة المخ أو غيره، فإن أينشتاين سيظل هو أعجوبة القرن العشرين، وكان له دور في تغيير مفهومنا عن الطبيعة والعالم من حولنا. العلماء بيقولوا إن أنت علشان تغير من مفهومك عن العالم تنزل تبص على المصادر، وتشترك في القناة لو أنت على اليوتيوب، وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. والسلام.